على حسب 95. والله السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم. الله يبارك فيك. عادي شو المشكلة يعني؟ شو هاي مو سيارة فايتة؟ على حال منو هني بس من هنا اقرا علينا هنا السيارات. على راسي على راسي. قديمة. ظلمة سيد. خاصة هاي الأطفال بيجون حيث مخالفة بالقانون 240 مخالفة. يعني سيد الظهر في واحد يجي ياكل لفة.